علاوي، انا كلش منجرح. ليش؟ يعني صعدت كيا سبورتج قمت هيك تعاملني، اذا تصعد ساموزين شو تسوي؟ لا، اذا صعد ساموزين صوته صار احلى، تقدر تقول. شبيك؟ بس كلمة واحدة اسألك، ليش حاضرني من الانستغرام؟ بعيدا عن الدخول الدرامي هذا اللي سويته، انا راح اجاوبك بكلمه واحده: لان خزيتني. ليش؟ بايق نايم شو مسوي؟ شنو شنو شنو؟ بايق نايم شو مسوي؟ غسان، راح اقول لك شغله، انت ملاحظ نفسك ايش كاتب بالانستغرام لو لا؟ اي طبعا. كاتب الخاص فقط لحبيبتي. اولا هاي السوالف مال بنات، ثانيا انت عندك حبيبه؟ لا. لا عاد ليش ايش كاتب؟ علاوي، حبيت باكر عقبه غير تجي تلقى الخاص جاهز. هو الخاص مالتك ماليزي لو تركي؟ شنو؟ غير غرفة نوم انت تقصد؟ عوف الخاص وعوف اللي كاتبه. انت كم صفحة عندك بالانستغرام؟ انا عندي صفحة واحدة. هاي الصفحات اللي تشوفها الناس يستغلون اسمي ويبوقوني. صفحة واحدة كاتب عليها: هذه الصفحة الوهمية الوحيدة للفنان غسان اسماعيل. غسان، انت تروج ضدها لو وياها؟ شنو الصفحة الوهمية؟ علاوي، شو اسوي لهم؟ بايقين اسمي ويسوون بي انستغرامات هواية، يعني يشد ابو جزمه وياكل ابو كلاش وفلان. غسان، انت يعني مقتنع باللغة اللي تكتب بيها بالانستغرام؟ قصدك بالتعاليق؟ اي، تعاليق الحديد والبلاستيك اللي موجودة. علاوي، اول شيء انت ما تعرف بالانستغرام. okay. زين، انا من علمني عليه؟ اموري وابو الهيل وعصفور كباب زرزور واثنينهم طيارة. هذا المثل كم نفر؟ هذا المثل عصفور كفل زرزور واثنينهم طيارة. حبيبي، بالانستغرام ماكو تقول hello. لا عاد شو اقول؟ هلوز. همزين، يا الله همزين همزين، الانستغرام ينكتب ما ينسمع. زين، وما اقدر يعني مثلا افوت. بس لحظة، هلوز جمع hello، هاي السوالف يقولوها البنات والشباب الصغار. لا حبيبي، الكل ماكو. هسه مثلا بالانستغرام ما اقدر اقول لك hello قلبي. لا عاد. لازم اقول لك لو قلبوش لو قلبيتو لو دلب. هاي اذا انا بالرصافه وانت بالرصافه. اذا بالمنصور لازم اقول لك لو كبداي لو كبدوشي. بس اذا بيتنا بالحرية لا، مثلا لو بالصالحيه كل شيء نقدر نحكي، حياتهم يؤيو كبدوشي. باعتبار هاي مخلطه يعني بين الكرخ والرصافه. الف كتاب ما دام هيك معلوماتك قوية بالانستغرام. والله كان استحيت. لا شكر على واجب. بقى هاي لا شكر على واجب ما تنقال بهيك موقف، مستحيل، ما لها اي علاقة. وعلى مود لا تزعل، ترى انا عفت الانستغرام اصلا. لا، انا هم عفته. مستحيل. اي والله، هسه لقيت موقع جديد سناب شات. غسان، ما يسمى سناب شات، هو 10 ثواني، وين السهاب بالموضوع؟ هو انا ليش حبيته؟ لين 10 ثواني وما يبقى 24 ساعة بالبيت. ها دايح يفتر بالسواقه غسان، تسمح لي احضرك من كل المواقع؟ حبيبي علاوي، احنا قابل علاقتنا بالفيس والانستغرام، احضرني من كل المواقع. المهم ما نرد اقول لك، انت بالحقيقة اقرب للنفس من العين وما اريد اخسرك. هو صح، يعني حتى لو حضرك بالفيسبوك راح تبقى انت بالواقع موجود، الواقع ما بيه حظر. يعني شلون مثلا انت هذا اللي مخبلني، انا بدي احضرك بالواقع بس ما دا اقدر، شغلي وياك اروح للبيت القاك، اروح لاي مكان ما اعرف يعني شو اسوي هسه. ناس فهموني شو اسوي، بس فهموني. واحدة من أهم المفاصل في المجتمع هي الذوق العام.